صباح الجمال، صباح السعادة، صباح الأمل. يا رب أيامكم كلها تكون سعادة. النهاردة هنتمشى سوا ونغير جو ونفسية، وده من الحاجات أو الأنشطة اللي نفسي أواظب عليها لأكتر من سبب، وهي رياضة ونعمل ريفرش وندي باور لجسمنا، وكمان نخفف الضغط اللي بيبقى علينا من ضغوط الحياة اليومية سواء صغيرين أو كبار، لأن الأيام دي بقى الصغيرين بيعانوا زي الكبار، دايما زهقان ومكتئب ومخنوق وعاوزين يعيشوا في الشارع. وخلي بالكم ساعات بتبقى حالة مرضية فعلا، وبيبقى الواحد مش عارف ليه مخنوق أو متضايق. ده بالنسبة للصغيرين. أما بالنسبة للكبار فمعروف ضغوط الحياة واللي بيحصل فيها من مؤثرات كتير، ولازم التغيير. وأقل حاجة ممكن نعملها هي المشي، نخرج بره دايرة الانشغال والأعمال، ونحاول نبعد نفسنا واللي حوالينا عن حفرة عميقة ممكن نقع فيها، وهي الاكتئاب، لأن الدخول فيها دوامة كبيرة قوي. الاكتئاب ده عبارة عن اضطراب نفسي، بيبقى الواحد متشائم وحزين حزن شديد قوي، وبيستمر معاه لفترات طويلة، لأن كلنا بنمر بساعات حزن، بساعات تشاؤم، بساعات كذا، لكن ما بيبقاش لفترات طويلة ومستمرة. بيأثر بشكل سلبي على حياة الواحد اللي مصاب بيه، لأنه بيأثر على مذاكرته إذا كان طالب، بيأثر على حياته العملية، على شغله وعلى أدائه. والاكتئاب من أكتر الاضطرابات النفسية المنتشرة في العالم، والشخص اللي بيعاني من الاكتئاب ده بيبقى حزين دايما، بيفقد الاهتمام والمتعة بأي نشاط بيعمله حتى لو كان بيحبه قبل كده، ودايما حاسس بالتعب والإرهاق الشديد وصعوبة التركيز، والذاكرة ضايعة، والقرارات بتاعته فيها صعوبة انه ياخدها، والقلق الزايد عن الحد، والشعور بالذنب اللي هو شعور جلد الذات دايما، وفي حالات شديدة بعيد الشر عن الجميع بتؤدي للانتحار. أعوذ بالله. الاكتئاب بيبقى النتيجة لأسباب متعددة ومعقدة في نفس الوقت، بيبقى فيها أسباب وراثية، وممكن أسباب نفسية، وممكن أسباب بيئية، وبيبقى ساعات فسيولوجي، لأنه بيبقى فيه تغييرات في التوازن الكيميائي للمخ زي انخفاض تركيز السيروتونين أو نور أدرينالين. وهو مشكلة كبيرة وخطيرة جدا لو معالجناهاش من البداية وبسرعة، ومن الضروري اننا نبقى على دراية بيه، ونبقى دعم للأشخاص المصابين بيه اللي حوالينا سواء أهل أو أصدقاء أو غيره. وفي الأول نكون دعم لنفسنا، نبقى مع نفسنا شوية، نحافظ على نفسنا ونشيل عن نفسنا ضغوط كتير. أنا بقول لنفسي قبل ما أقول لكم الكلام ده، لأني فعلا محتاجة إن أنا أشيل ضغوط ولاد، ضغوط بيت، ضغوط حياة، ضغوط اقتصادية، عايزة أشيل عن نفسي كل الضغوط ديت. ليه؟ لأن أنا عملت اللي عليا، فأنتوا بتعملوا اللي عليكم، خلوا كل الباقي على ربنا، وما تشيلوش هم بكرة ولا هم أي حاجة، لأن كل شيء مقدر. طالما احنا عملنا اللي علينا خلاص، نقطة ومن أول السطر. أنا عارفة إن تنفيذ الكلام ده صعب، لكن إيه البديل؟ هل هنخفف عن نفسنا الضغوط اللي حوالينا؟ لأنها مش بإيدينا. فخلاص أنا عملت أقصى الحلول أو أقصى اللي أقدر عليه خلاص، لأن الدخول في حالة من الاكتئاب ديت لا هنفع نفسي ولا هنفع غيري. وعلشان أخفف ممكن أعمل أي نشاط أنا بحبه، أعمل أي حاجة، منتج بشوف نتيجته قدامي زي ما أنا بعمل. أنا بحاول أعمل أي نشاط اللي هي الأعمال اليدوية اللي انتوا بتشوفوها، وبرجع أفكه تاني. على فكرة برجع أفكه تاني وأعمل منتج جديد تاني، مع كل منتج كأنه وليد جديد. ويا سلام لو انتوا بتعملوه وتسوقوه حلو قوي قوي قوي، هتعملوا جديد وهتشتروا وهتجيبوا، هيبقى في نشاط جديد بيجدد حياتكم، في نفس الوقت هتزود ثقتكم في نفسكم، وهتحسوا ان انتوا بتعملوا حاجة كويسة. وعلى فكرة في مجموعات كتير على النت للتسويق، لكن صدقوني انا معرفهاش، وإلا كنت قلتها لكم. اخرجوا بره روتين الحياة الممل، واعرفوا ان كل حاجة في الحياة بإيد ربنا، وأمنوا بالآية الكريمة اللي بتقول قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. اللجوء لربنا وسنة نبيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في كل الأحوال
كمان في الحديث القدسي اللي بيخلينا دايما مرتاحين، لأنه احنا عايشين برحمة ربنا سبحانه وتعالى. الحديث اللي يقول المولى: يا ابن آدم لا تخشى من ضيق الرزق، وخزائني ملآنة، وخزائني لا تنفذ أبدا. يا ابن آدم خلقتك للعبادة فلا تلعب، وضمنت لك رزقك فلا تتعب. فوعزتي وجلالي إن رضيت بما قسمته لك أرحت قلبك وبدنك، وكنت عندي محمودا. وإن أنت لم ترضى بما قسمته لك فوعزتي وجلالي لأسلطن عليك الدنيا تركض فيها ركض الوحوش في البرية، ثم لا ينالك منها إلا ما قسمته لك. يا ابن آدم خلقت السماوات والأرض ولم أعي بخلقهم، أيعيني رغيف عيش أسوقه لك؟ يا ابن آدم لا تسألني رزق غدا كما لم أطلب منك عمل غد. يا ابن آدم أنا لك محب، فبحقي عليك كن لي محبا. شايفين المولى عز وجل راحة ما بعدها راحة. خلقتك للعبادة، طالما انت بتعبد ربنا ومحافظ على الصلة اللي بينك وبين ربنا، اقف على بابه وقول له كل اللي انت عايزه، وفضفض مع ربنا سبحانه وتعالى. وضمنت لك رزقك فلا تتعب. يعني انت بتشتغل وبتعمل اللي عليك، خلاص الارزاق بيد الله. اعملوا الحاجات اللي بتحبوها وبتريحكم نفسيا بما يرضي الله، وما تتحرجوش من اي شغل حلال، وربنا يوفق الجميع. وهعمل معاكم دلوقتي اكسسوارات ممكن تعملوها مشروع، ممكن تلبسوها شكلها لطيف قوي وبحاجات بسيطة جدا. يلا بينا نبدأ بسم الله. نعمل الجانب العملي اللي هو شغل الأعمال اليدوية اللي بنعملها. كل مرة هعمل لكم شغل حاجة جديدة، مش لازم خرز، مش لازم كروشيه، مش لازم، المهم شغل بيشبع جوايا حاجة، وهي ان حد ولو بسيط اتعلم مني الحاجة دي فهي حاجة بتشبعني. ويا سلام لو لقيت ان حد عمل بيها مشروع او دعوة حلوة، دي حاجة بتبسطني جدا. فكل واحد يعمل الحاجة اللي بتبسطه او تشبع عنده حاجة معينة. شوية استرخاء ومشروبكم المفضل، ويلا نبدأ. هشتغل معاكم الانسيال ده من الخرز ده. انا اشتغلت واحد من اللولي وواحد من الخرز اللي هو الكريستال. الالوان ليك الحرية في اختيارها طبعا على حسب اللبس بتاعك. حجم الخرز نفسه ممكن تغيري فيه، ممكن يبقى اكبر ممكن يبقى اقل على حسب ما انت عايزة. مفيش حاجة اسطمبة. ده التصميم بتاعه اهو، ده الانسيال، ده الحلق، شكله شيك خالص، وخاماته على فكرة مش غالية بالمرة. ممكن ده كمان يتعمل مشروع هايل، والتسويق بقى على النت كتير قوي ما شاء الله، ينفع يعني. هنبدأ. هنحتاج للحلقات ديت قلت لكم 6 ملي، والخرز الكريستال، وخرز اللولي 6 ملي، الكريستال برضو بنفس الحجم. سلسلة عادية خالص تكون رفيعة، كل ما كانت رفيعة كانت أفضل. وده أنا ما كانش عندي حلقات صغيرة، جبت حلقات السلسلة، ودي زرادية والخيط البلاستيك. الأول هجيب حلقة أفتحها وبعدين أحط فيها 6 حلقات. تمام. وبعد كده بقفل الحلقة واعمل الجزء ده بعدد الوردات بتاعة الانسيال. يعني هعمل 5-6 وردات على حسب حجم الرزغ بتاع ايدك. هعمله 5-6 وردات، هعمل 6 اجزاء من دي، يعني حلقة وفيها 6 حلقات، هعملها 5 مرات 6 مرات على حسب الوردات. وبعدين بدخل بالإبرة قبل الحلقة الأولانية، وبعدين اخد خرزة، وبعدين ادخل في التانية، وبعدين خرزة وادخل في اللي بعديها. قبل كل حلقة هدخل
بخرزة قبلها لغاية ما أكمل الوردة. هسيبكم مع الفيديو، سهل تطبيقه جدا.